لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم خوتي المغاربة اللي داخل المغرب وخارج المغرب. اليوم غادي نتكلم على من؟ على ولدنا ياسين بونو، احسن حارس عندنا حنا في العالم. كيبقى عندنا حنا كمغاربه وكودادين لانه ابن الوداد، احسن حارس في العالم عندنا حنا هو هذا، لانه حارس ديالنا، حارس ديال المنتخب ديالنا الوطني بونو، اللي بفضل ديالو المنتخب ديالنا وصل لل demi-finale ديال كاس العالم، بفضل التصديات ديالو لضربات الجزاء ضد اسبانيا وصلنا لضربات الجزاء. هاد الحارس بونو قال عليه هاد العام هذا اللي هو ديال الجزائر رياض محرز، لاعب اللي كان مانشستر سيتي. رياض محرز كرة الذهبية الأفريقية غادا تعطى نهار 11 دجنبر في مدينة مراكش، يعني في décembre، le 11 ديسمبر، نهار 11 دجنبر في مدينة مراكش غتعطى أحسن، يعني أحسن واحد أفريقي، الكرة الذهبية الأفريقية، ال ballon d'or africain. هاد رياض محرز ناض كيتكلم، ناض كيكتب بوحدو. دابا هما هاد الجزائريين معروفين بوحدهم كيحنقزوا وينقزوا لانهم ما عندهم والو، حاضين البلاد. حنا الحمد لله ما هم ما حدهم ما حاضيننا وربي عطينا منتخبات، حنا دائما غادي الفوق الفوق. ها هما الدراري ديالنا اقل من 17 سنة تاهلوا دور الربع نهائي في كاس العالم باندونيسيا. ها هما غير فريق صغير ديالنا، غير حي عندنا هنا في الدار البيضاء، تاهل نهائي العصبة الافريقية ديال السيدات. المنتخب ديالنا قلنا لعب نصف نهائي كاس العالم، فريق الوداد لعب دابا نهائي السوبر الافريقي. الحمد لله الفرق ديالنا في كرة الصالات، المنتخب ديال الصالات، الانجازات، القصار القامه، كلشي محقين غادي. الرياضة الوطنية ديالنا المغربية غادا top top. هذا رياض محرز قال له بانه راه ناضوا المغاربة ولا المسؤولين المغاربة وقال لهم كيدفعوا، يعني كيدق على القجع ولا la CAF، كيدفعوا باش تعطى هاد la ballon d'or africain لبونو. اسيدي بونو راه يديها بيك ولا بلا بيك، يستحقها، لانه بونو راه هو اللي قال ريال مدريد، ريال مدريد وبغاتو، يعني طالبات الود ديالو ريال مدريد احسن فريق في العالم، وقال لهم الا بغيتو نلعب معاكم غادي يجي كاس افريقيا اللي غتكون في كوت ديفوار، غادي نفضل بعدا باش نمشي داك الشهر نمشي مع المنتخب ديالي. هما قالوا لي لا، هو قال لهم الا كان لا انا ما نلعبش معاكم. انت سي محرز كون جاك هاد العرض هذا وتمشي تتحبو وتمشي بلا انه ريال مدريد لي، ولكن ريال مدريد ما طالباش الود ديالك. كتقول انت بانك علاش غيعطيوها؟ لانه دا يعني كاس اوروبا مع الاشبيليا، راه داها وكان الفضل الكبير دائما ليه، راه هذا كان فضل دائما ليه، لانه كان شاد الحار ديك الحراسة ديالو، كان يعني كان عميد معنى الكلمه، يعني كان فارض الوجود ديالو. سير شوف دابا اشبيليا بلا بونو، فهمتيني السي رياض محرز؟ وباش غتقولوا هذاك التصنيف ديال الرابع عالميا او ال demi-finale في كاس العالم ماشي معيار. معيار السي وصلوا ليه نتوما هاد coupe du monde، بعدا وصلوا ليه، وصل ليه هاد coupe du monde، وصل لهذا الرابع عالميا. حنا المغاربة حنا المنتخب ديالنا الرابع عالميا، بقينا حنا مع الرابعين، خسرنا مباراة الترتيب، يعني حنا ال quatrième ين. شلوا بها فمكم، قولوها ولا ما تقولوا، بغيوها ولا ما تبغيوهاش. سمعتي انت كتقول ديتي ثلاثية مع السيتي، ديتيها وقلتي بعدا العصبة قلتيها ساهمتي، يعني ما كنتيش كتدخل titulaire، كتدخل غير دقائق، 10 دقائق، 5 دقائق، ربع ساعة. السي بونو راه كان دائما رسمية، دا احسن جائزة احسن حارس في اسبانيا، جائزة زامورا ما كتعطاش، اول عربي تعطاتو هو، ايه داها افريقي قبل منه حارس ديال الكاميرون، ولكن هو داها. جيب لي شي واحد ديالكم يديها. الحمد لله حنا المغاربة دائما top، والجائزه وال ballon d'or غيديها بونو ان شاء الله، غيديها بونو. بغيها ولا ما تبغيهاش. قلتي انت ديتي الثلاثية مع السيتي، ساهمتي، ماركيتي 20 هدف في كاع البطولات اللي ديال الكاس ديال انجلترا، البطولة هذا، و10 تمريرات. السي ملي كان كيدي صلاح، صلاح كان هاز ليفربول على كتافو. ماني كان ال niveau ديالو بحالو بحال ديال، كانوا بجوج ماني وصلاح اللي هازين ليفربول. انت راه غير كنتي زائد في السيتي، لانه السيتي راه فريق ومعقل ديال النجوم، كانوا معاك النجوم وما ادراك، ومعاك مدرب كبير غوارديولا. وراه واحد الوقيته راه حنا كعرب كنا كنقولوا علاش كيحارقوا، علاش قاتلوا، خصو يعطيه فرصة شوية وخصو هاد كذا ما كذا. باش غتجي بدا تنقزوا بونو، لا كيدفعوه اسيدي. الاخلاق ديالو اللي غتخليه، الاداء ديالو اللي غتخليه، وال niveau تكلاسا 13 في العالم، ماشي 13 يعني وهذا تظلموا فيها، لانه راه ماشي هو 13 في العالم classement ديال الحراس، لانه راه خصو يكون مع الربعه ديال الاوائل في العالم ولا هو مع الثلاثه. ولكن حنا كمغاربه حنا راه كيبقى حنا هو عندنا احسن حارس عندنا، ونتمناو تعطيو نتوما باش شي لعاب قدو في ال niveau ديالو. اللي غتجيو تهضر لا دا بونو، بونو كيدفعوه، بغاو يعطوه وانا كذا، ديتيها وديتيها وديتيها. ولو تكلمتي حتى على ميسي اللي ما كيس ميسي راه وتكلمتي حتى على ميسي وتكلمتوا الله يهديكم، الله يهديكم. بونو كيستحق عن جداره واستحقاق، ما عندكم ما تقولوا لي خوتنا الجزائريين، بلا ما ديروا داك الشكلي في العقلي. راه بونو راه كاين وكاين وكاين، وراه نتوما راه شرفكم وشرف العرب كاملين، راه لا هو لا المنتخب ديالنا كامل لا شرف، فهمتيني؟ لا ما نقزوا ولا نهضروا. رياض محرز ملي كنتو تستحقها نقولوا تستحقها، كاين دابا ما تستحقاش. دابا راه ديال السي بونو، بونو هو اللي غادي يديها وان شاء الله غادي يديها. راه هذا ما كان المهم، بغيها ولا ما تبغيهاش، راه بونو هو اللي غادي يديها هاد الكره الذهبية الافريقية ان شاء الله. راه مهم لانه راه دا القاب مع اشبيليا وكان الفضل الكبير ليه. انت شوف دابا اشبيليا ملي خطا ما بقاش معاهم كيولاو دا. قلنا الفريق ديالنا وصل المنتخب ديالنا حتى ال demi-finale كاس العالم بالفضل ديالو، بفضل جميع اللاعبين، ماشي غير بوحدو، جميع اللاعبين. نرجع نقول هذه المنتخب الحمد لله اللي كانوا ال top كاملين، حكيمي، زياش، سايس، يعني كامل الحمد لله كانوا ال top دراري ديالنا ما شاء الله. ولكن الفضل الكبير كان عند بونو في ضربات الجزاء اللي تنقول انا. اما انت اللي غتقول ولا كذا ولا كيدفعوا هذه، لا ما كانش خصك تخرج منك بحال هاد التصريحات ولا تكتب بحال هاد القضية ولا هذه. اسيدي راه كاينين الناس اللي كينقطوا، كاينين الناس اللي كيحطوا داكشي النقاط على الحروف، راه ما كاينش هادشي مجاملة وما كاينش. وحنا المغاربة راه الا دينا شي حاجة كنديوها عن جداره واستحقاق، ماشي كناخذوا البنادم ديالو ولا نديوه. حنا كي الا خدينا شي حاجة كناخذوها عن جداره واستحقاق. الا ما تظلمناش حنا ما كنظلموش السي، الا ما تظلمناش حنا المغاربة ما كنظلموش، والله نقولها بحال ما كدا ونعاودوها. المهم تحية جميع المغاربة وديما ديما مغرب، وان شاء الله بونو هو اللي غادي يكون اللي غتكون عنده la ballon d'or africaine ان شاء الله. ال ballon d'or ديال l'Afrique غادي يديه بونو ان شاء الله، وانت موت بالسم السي محرز. السلام عليكم.